شوفي شوفي شوفي، ما نخدم غير والداخل لصقتوا لي في الجدره الداخل، الله يحفظ يستر. تقولي حرشوها عليا. قراده هذه قراده، هذه من لصقت في الجلدة، هذه قراده. ها شوفي. وشكيتي بها؟ ها صرات اليوم، ها دروك انا دروك نروح نكملها، دروك نروح direct ندير certificat، ايا اونطاكي غنشكي بها bien sûr. شوفي شوفي خايتي، راني شاده كاع les vidéos، les preuves. شوفي خايتي، شوفي. كنت choquée. شوفي شوفي شوفي، ها شوفي شوفي اختي، شوفي شوفي، دوري لها الكاميرا تشوف، دوري لها دوري لها، راهي تقلع فيها من قلبي، دوري لها، شوفي شوفي. والجدره تاع راسك. شوفي جدري، شوفي، راكي تشوفي، ها خيتي، شوفي قدامك على الوجه. مسكينه، يتنحيهم لها ب produit تاع les cils. شوفي برا يتنحي بال produit تاع les cils وبال pince. شوفي، راهي produit تاع نحيهم les cils. بال produit اللي نحي هذا، parce que produit تاع اللي تاعهم spécial ما طاكش ينحيهم، راهي تنحي فيهم بهذا. وري لها وري لها باكي تنحي، وري لها. السلاح ال orangé. لا خرجي به عينيها هذا. شوفي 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 شوفي، jamais jamais، شوفي، jamais حقرت وحده، بصح راه في قلبي على شعري، انا اريد ان حقروها في زوج. راني باغية نبات في garde à vue 20 يوم، شهر normal. تعرفي راني هاك. راني هاك. جيبيها لي جيبيها لي جيبيها. وجي انا راهي هاك في قلبي دير على شعري، كيما يقول لك هاكي غير تزياني كي شابه، ثاني la recette. تعرفيها؟ تعشق صاي. حتى انا فهمتها. مثلي زيزو، مثلي زيزو تزياني. اه غدوة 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 يخطب عليك الإمام تاع السعودية. الائمة راهم قاعدين غير لينا حنا، يا والله سبحان الله، كل ما زوج اسمنا ينضرب في خطبه الجمعة. والله ما فهمت واش الائمة تاعنا مخلي كاع حبوبه ربي وجايين عندنا. ها مسكين الائمة مساكين، دوك يخطبوا في خطبه الجمعة هما في الثاني يديروا تيك توك بصح هما هكا شابه دير. boutique afro qui enlève cette راهي تهضر. ها. وين دارت لك؟ انا شفتها دارت لك هنايا، زيدي وين دارت لك؟ مازال ها ما تكفيناش ما تكفيناش، رانا بشويه، هذه حلتها جديدة. واش دروك. نوضو؟ واش ندير نينا؟ واش وين دارت لك؟ واش هذا كنت الصف ندير؟ اللي هنا وزيدي. دارت لي غير الصف اللي هنا، راني غير من au moins نرقد غير على جهة، الا نكفات تشوف تنحي حتى وين يحبس هذا، كي يكمل الجهة نحو هذه الجهة نرقد عليها. تصرفي. كارولين.